تم اليوم انتخاب الجزائر لعضوية اللجنة الدولية الحكومية لشؤون التراث الثقافي غير المادي لليونسكو لعهدة 4 سنوات، وهذا يأتي في إطار إعادة تنشيط الدبلوماسية الجزائرية تنفيذا للتعليمات السامية للسيد الرئيس الجمهورية عبد المجيد تبون. وفي هذا الإطار قد قامت الجزائر بحملة ديناميكية خلال الأشهر الماضية من خلال الوفد الدائم لدى اليونسكو والجهاز الدبلوماسي الجزائري عبر العالم، وهذا ما سمح بحشد الدعم اللازم لانتخاب بلادنا في هذه الهيئة. وسيسمح هذا الانتخاب بتعزيز مساهمة الجزائر في حماية التراث الثقافي غير المادي في جميع أنحاء العالم، وبالخصوص في إفريقيا، وكذلك الدفاع عن مصالح بلادنا لدى اليونسكو، لا سيما فيما يتعلق بالعناصر التي قدمناها في القائمة التمثيلية.